السلام عليكم الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا la vidéo في احسن الاحوال. عيد مبارك سعيد، واخا باقي شوية الوقت mais العيد على الابواب. اكيد كاع العيالات كيبغيو يلبسوا قنيضرات يكونوا خفاف في العيد، يكونوا مبردين، يحضروا بهم نهار العيد، خصوصا عيد الكبير دائما كيجي في الحراره. فاليوم البنات جبت لكم قنيضرات بثمن جد مناسب. كاع هاد القنيضرات اللي غنصورهم لكم فالثمن ديالهم 250 درهم. غادي نبداو باول لون اللي هو هذا. شوفوا لي غير القنيضره كيفاش دايرة، غزاله البنات. شوفوا نبعد لكم باش تشوفوا الطول ديالها. شوفوا لي غير الطريزه au niveau ديال الصدر، شوفوا لي هاد الطريزه كيفاش جات، شوفوا لي الكميمات كي دايرين. هذا la couleur البنات زرق bleu nuit. شوفوا لي الطريزه كيفاش دايرة. كيف ما قلت لكم البنات، بالنسبة للقدام راه مخدوم بخدمة المعلم كيف ما كتشوفوا، وهنايا الطريزه. وكنأكد لكم على الثوب، الثوب البنات راه غزال. شوفوا لي الثوب، الثوب راه مطلوق، نفس التويب اللي كنا خدمنا به المرة الاولى اللي وصل للناس راه عجبهم التويب مباشرة، راه غزال. راه حيت كاينين بزاف المعامل كيشوفوا الموديل كينوضوا كيعاودوا يرجعوا يخدموه، mais راه ما كتكونش la finition، ما كيكونش نفس الثوب، كيكون الموديل كيشبه الخو، ولكن راه ملي كتقربي له راه ماشي نفس la qualité. وندوز لكم البنات لل deuxième couleur، و la deuxième couleur هي هاد الخضيضر. شوفوا لي البنات هاد الخضيضر كيفاش حتى هو جا غزال. راه كاينين البنات لوينات غزالين، غير تبعوا الفيديو. وكاين واحد الموديل واحد اخر حتى هو غادي نصوروا لكم. شوفوا ليا الطريزه فين جات، la couleur البنات راه كيف ما كتبان لكم في la vidéo. بلاتي نبعد باش تشوفوا الطول ديالهم. الناس اللي كيسولوا على الطول، بالنسبة ليا انا راه فيا مترو 65 مترو 66. ها كيفاش كيجيو في اللبيسه، فتيحات في الجناب، الكميمات راه كيجيو عراضين. والله الا البنات عاتي هاد القفيطنات والله الا همزه، خصوصا نهار العيد. العيالات حاولوا يبدلوا هذوك الكندورة الشهيرة اللي كنلبسوها في كل عيد، يلبسوا غير هادو خفافين مناسبين للشقه، مريحين في الدار، حتى لو كنتي غاده لشي بلاصة تقدري تمشي بهم، علاش لا. وندوزو البنات لل troisième couleur، والثالث لون هو هذا البنات، هو هاد l'orange. شوفوا لي هاد l'orange شحال تا هو غزال وجا très très chic. شوفوا لي الطريزه، الكميمات، شوفوا لي الطريزه في الصدر. كيف ما كنأكد لكم البنات على الثوب، شوفوا الثوب، انا كنقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا التويب كيفاش مداير، راه خفيف البنات وزوين. كيف ما كنقول لكم شوفوا لي الطول ديالهم، الفتيحات في الجناب. حتى هاد la couleur جات كتحمق البنات. بالنسبة للناس، لانه كل وحده واش كيعجبها تلبس، كاين اللي كيعجبهم يلبسوا الالوان شوية مغلوقه، كاين اللي كيعجبهم يلبسوا الالوان مفتوحة، كاين اللي كيعجبهم يلبسوا الالوان شوية مشعشعه، فاحنا كنرضيو جميع الاذواق. ودابا ندوز لكم واحد la couleur واحدة اخرى aussi البنات. كاين حتى هاد la couleur، هاد الخضيضر العشبي، راه كيف ما كيبان في la vidéo. انا لا بانت ليا شي couleur مختلفة راه كنقولها لكم، حيت بعض المرات التصوير ما كيبانش نفس الحقيقه، mais هذا راه la couleur نفسها كيف ما كتبان ليا. شوفوا لي الكميمات والطريزه، كيف ما قلت لكم البنات راه الفتيحات في الجناب. كنقرب لكم البنات باش تشوفوا les détails، وندوزو بالزربه الموديل اللي من بعد. كاين كذلك حتى هاد la couleur، هذا ال bleu pétrole كيف ما كتشوفوه. نبعد لكم البنات باش تشوفوا الموديل كامل. حتى هاد la couleur البنات راه غزاله. بقاو دابا تقريبا واحد deux couleurs واحد اخرين نصورهم لكم حتى هما. وبالنسبة للثمن كيف ما قلت لكم راه الثمن 250 درهم. اللي عجباتها شي couleur ما عليها غير تدخل عندنا الواتساب directement 0681 76 59 80، ومرحبا والف مرحبا. بالنسبة للقياسات راه كاينين من L حتى ل 3 XL. شوفوا لي البنات هاد la couleur، هذا القهيوي، ولكن هذاك القهيوي ال foncé ماشي هذاك الكاشف. شوفوا لي الطريزه كيفاش جات فيه، شوفوا لي الطرزه في الكميمات. حتى هاد la couleur البنات راه غزاله. وكيف ما قلت لكم البنات، راه التوصيل لجميع المدن وجميع الدول. الثمن 250 درهم زائد livraison، حيت كاينين الناس اللي كتقول لك قلتي لي 250 درهم، ما فراسيش راه فيها livraison. انا كنقولها وكنعاودها، livraison راه بوحديتها، الشركة ديال livraison هي اللي كتخلص في livraison. الثمن ديال هادو راه 250 درهم. وندوزو البنات الاخر. وبالنسبة اخر لون في هذا le modèle، باقي البنات واحد le modèle غادي نصور لكم فيه ثلاثة الالوان هما اللي دخلوا، انا غنصورهم لكم. بالنسبة لهاد la couleur راه ما هي gris، ما هي شيبي، ما هي خضر. المهم كيف ما كتشوفوها في la vidéo، ما نقدرش نحدد لكم، هانتوما كتشوفوا البنات، ما كتقدروش تحددوها واش gris، واش شيبي، واش خضر. المهم هذاك الشيء فيها مخلط. شوفوا، mais حتى هي غزاله البنات هاد la couleur. شوفوا ليا الطريزه، جا معاها le blanc وهاد ال doré. شوفوا، نقرب لكم الطريزه باش تشوفوها. المهم انا كنحاول نقرب لكم باش تشوفوا la couleur كيفاش مدايره، انا ما قدرتش نحددها. وندوز لكم البنات لواحد الموديل واحد اخر. وندوزو البنات لل deuxième modèle اللي هو هذا. هذا مختلف على الاول. شوفوا لي البنات، حتى هذا موديل غزال. شوفوا لي الطريزه au niveau ديال الصدر والكميمات. قطعت la vidéo حيت جاتني واحد المكالمه. المهم البنات، شوفوا لي كيف ما قلت لكم الطريزه عن قرب. بالنسبة للثوب راه كيف ما قلت لكم الثوب راه رائع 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 البنات، خفافين في هذا الصيف، في نهار العيد، من غير العيد جايين عندك شي ضياف. انا البنات هادو راه كندير معاهم قريقيبه وكنخرج بهم في هذا الصيف، الصراحة كيجوني خفافين، حسن ما لبسي تجي لبسي شي حاجة، كيجوني خفافين. وحتى في الخدمة راه كنجلس بهم هكذا في الخدمة. وندوز لكم البنات la couleur اللي من بعد. وكاين البنات aussi هاد la couleur، هاد le bleu. شوفي لي le bleu، الطريزه اللي جات فيه بال bleu ciel وال doré كيف ما كتشوفوا. الموديل حتى هو غزال. نقرب لكم الطريزه باش تشوفوها. وحتى هذا البنات كيف ما قلت لكم راه 250 درهم. Et la troisième couleur في هاد le modèle هو هاد الشويبي البنات. هاد الشيبي غزال غزال غزال، عرفتي مباشرة كيحمق. شوفوا لي مخدوم بال dégradé ديالو بالزرق، شويبي تا هو طلع غزال في هاد الموديل. كيف ما قلت لكم البنات راه كنبعد باش كتشوفوا le modèle مزيان، الفتيحات في الجناب. وبالنسبة للبنات les tailles راه disponible من L حتى ل 3 XL. وهكذا نكونوا سالينا la vidéo. ان شاء الله غادي نصور لكم موديلات واحد اخرين من وراء هذا الفيديو. اللي احتاج شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كيف ما قلت لكم غنخلي لكم الرقم ديال التليفون، الرقم ديال التواصل. ديروا capture d'écran على la couleur اللي عجباتكم، خليو لينا القياس باش تسهلوا علينا الخدمة.